كان تبلغ فوق ما نعمله نحظى كل ما نشاء ونظلمه ونشتفي كل الدعاء ونشتفي كل الداء زاد ما لمؤه عد المخلوق على الأراضي مسكنه وعد شيء تراه العين بالنظر. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلاة تخطح صلاة تغسل عن قلوبنا كبيرا تكشف عنا من الوسواس قد أثارا تزرع فيها بكلها تزرع فيها بكل خير استمارا عد النجوم السماء والنبات انتارا على التراب مع الأحجار والمدائر. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلاة يرى بها الرحمن من يقف في باب خاتم الرسل خير من يعرف بأن يأتي فرد من الأضاء يشيف وعد ما خلق الرحمن يختنف من الأنواع واللون فيه من فكاري. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلاة يجمع الله خيرا للكرامة يؤم فتحا على الأحباب والعلماء حتى يبلغهم إلى جزيل النعمة وعد ما في سبع الأراضي أو في السماء من الأملاك وكل الجن والبشر. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلاة صلاة من جملة الأعداء بها يكسر ويرفع الله عنا كل من يكسر ولا ينبغي منهم عن بلادنا نفر عد الحيوان في البلاد منتشر وعد ما جعل الإله في الأبحر. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلاة نحظى من الأوار والمدادي ونشتفي كل دائك حل في كبادي بها نفوز يوم المخوف والمشادي عد النفوس عد النفوس وعد روحها في جسدي وعد ما نفق اللسان من خبري. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلاة يرحم الله عبدا اختبرا وذاق من الثمرات حزن حيث سارا يعفو بها من كل الظروف والعثارا عد السباع والطير كلهم وسارا عد النواجذ والاسنان مع بصوري. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلاة يدخلنا حسن النجاة ابدا ياخذ عنا من الشيطان ذي الممرض بها الرحمن يجيب دعوتي لا يؤرد وعد من في بيت الحرام بعث وغد سعى ورماه بالاحجار في الجمهور. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلاة يجبر الله عنا لا يكون مثل الرماد لا اثارا وعد ماء البحار والانهار جارا من كل فج باذن الله والقدر. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلاة يجمع شملنا على ملاتي يغذى بها من كل من كل الاخبار في سرعاتي يكشفها يكشف عن جملة الاحباب من نغمة عد الحساء وعد الحبوب من ذرات عد الرمال وعد الريش والشعاري. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلاة يخرجنا بها عن الشبك يعم باسمها وعد ما في بيت المعمور من ملاك يطوف في كل وقت غير منحسر. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلاة ترحمنا بها يا رب الورى تعم عافية الأبدان للفقراء تحرس من الشيطان ها قد خسر وعد ما في الكتاب من حروف تارة وعد ما هجرت الأرياح من شجري. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلاة تكفي بها عن الفقير يبكي من البداء ما له سواك من مدركي فم عليه من الأطباء في نسوكي عد جرادي وعد نمل وسمكي عد الدواب وعد سوف والوبري. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلاة تبزمنا بها على حبيه تجعلنا في كلا الدارين من قربه الله نخلي من افتخار في فضله وصل يا رب بأس ما ذكرت به على النبي المختار نعمة البشر. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلاة تبزمنا بها على حبه تجعلنا في كلا الدارين من قربه الله نخلي من افتخار في فضله وصل يا ربي بعث ما ذكرت به على النبي المختار نعمة البشر. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلاة يحظى ويشتري الحمر حبهم فإن الله يعطيه خير ما عندهم ينال بالوصل والأسرار من ذكرهم بسائر الأولياء ينال بالوصل والأسرار من ذكرهم بسائر الأولياء فيها صلاة يحظى ويستريح من حبهم فإن الله يعطيه خير ما عندهم ينال بالوصل حتى يرى وجههم والآل والصحب ثم تابعين لهم والمسلمين من الصغار والكبار. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا ربي خذ واحبسا قوما يؤذيه الليلة دمر ومرزق واجعلهم بكية نخدة الله يرى كلهم نوما ولا في قضاء يا مالك الملك يا معين عند الأعضاء
يا منجدا للغريق كان في الخطر. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا رب ارحم لعبدك الحقير محترقا بذنبه اتيله بالنار مستحيقا. برحمتي منك فجدها برحمتي فجد لهها برحمتها برحمتي منك فجد له ملحيقا. انت المجيب لمن دعاك مستحرقا اجب دعائي وجد لي منك بالوطار. اللهم صل وسلم وبارك عليه. فاستر عيوبا لنا يا خير من سترى وفرج عنا سريعا كل ما عسرى فاعطنا منك بالوصال والمغفره بحرمة المصطفى المختار خير الورى به سألناك عفو الذنب والوزار. اللهم صل وسلم وبارك عليه. قصيدة من بحر البسيط ألفه من الصلوات الحبيب فاز من حبه يسأل الله المنان أن يجيب له هذا حقير فقير ذاق مذهبه يقف بابك باكيا على ضراري. اللهم صل وسلم وبارك عليه. إن شئت فوزا وفضلا كل محب له لزم وكسر ومن يا أخي مدحه به الرحمن فكم أعلى وأيده إني مربوط لأمر أنت تعلمه لكن مرادا لنا يمجلي القدر. اللهم صل وسلم وبارك عليه. والله ليس يخيب من يلوذ به يا ما والله ليس يخيب من يلوذ به يا من حواه بكل شيء من علمه واغفر ذنوبي وثبتني على حبه وبحق المصطفى والآل وسعبه طهر فؤادي من الوسواس والغدر. اللهم صل وسلم وبارك عليه. فإن هذا ضرير باق من ذنبه يا من يجيب الدعاء أجب دعوته بالنور معرفة فجد على قلبه وما لي دونك رب أستعين به أصلح أموري بلا كد ولا كدر. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وأسقنا مددا يا دائم المنان أخلص عنا من كل المخوف والخلل ها ولا تجعلنا من أهل السوء والفتن شوق لحبيب شفاء القلب والبدن فعافنا واشفنا به من الضرر. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولم أزل مستعينا كل أمر به فكم أسيح مثل الحمام في مزه لكي أفوز بما أريد من نحوه من حبه حاشا أن يخيب من ربه حب الحبيب لقد أحلى من السكر. اللهم صل وسلم وبارك عليه. لولاه ما خلق الرحمن من خلقه غديت ذا العرش والكرسي من أجله يا فوز من اختفى حقا على أتيه فكن محبا له تكون من حزبه وحزبه في دار الجنات والسراري. اللهم صل وسلم وبارك عليه. قد حل كرب علي بعد كرب كما ترى فكن لي معينا يا مزيل العمى لا تغزنا منك أنت أرحم الرحمة يا ربي واجعلنا بجيش الكرامة يوما ينادي المنادي فيه للمحشر. اللهم صل وسلم وبارك عليه. والأنبياء والجميع الرسل من جنده وشتي شمل العداء يا إلهي به عجل بالنصر يعوم كل أمتي وبحق الخلفاء كانوا من بعده أفضلهم إمام الورى أبي بكر. اللهم صل وسلم وبارك عليه. فقل لبيك لمن دعاك من فضله وبأسرع القرآن واشرح في صدره ثبت وقرر على اليقين من قلبه بحق من قد قام الله من بعده أعني بعون الإسلام السيد عمر. اللهم صل وسلم وبارك عليه. فإنك آخر الباقي بلا عظم فجل علينا في الحال منك بالنعم فعافنا من كل أوجاع والألم بحق عثمان ذي النورين والكرم ها لقد أحيى الله بالقرآن والسور. اللهم صل وسلم وبارك عليه. إني شكوتك يا من لا شبيه له أني من كل المخوف أن تخلصه أجب دعائي بجاه من توسلته بحق ليس ليوت ليس من مثله وسيفه ذو الفغار سيد حيباري. اللهم صل وسلم وبارك عليه. فعافنا واشفنا من كل داء كما عافيت عن شيخنا البصير من سغم بالبردة الشافي لما كان قد ألهم بحق فاطمة الزهراء وابنهما فقبلت وصلنا بسائر العشاري. اللهم صل وسلم وبارك عليه. فعافنا واشفنا من كل داء كما عافيت عن شيخنا البصير من سغم بالبردة الشافي لما كان قد ألهم بحق فاطمة الزهراء وابنهما فقبلت وصلنا بسائر العشاري. أثرها لا تغزنا لقبح الأجرام والقدر. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بحق آياتك العظمى وأنوارها إليك وارفع دعائي يا إلهي بها ولا تكلني إلى وكل أسمائك الحسنى وآثارها
لا تغزنا لقبح الأجرام والقدائر. اللهم صل وسلم وبارك عليه. فهب لنا علما نافعا وعافية، وعلمنا باسمك الجمال جد رحمة، على الإسلام تعم كلهم سرعة، فمن علينا في الحال منك مغفرة، نحن كنا في دار الغرور والغبار. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا خالق الأرض والسماء بقدرته، أجب لعبد دعاك واجبر من كسره، وأنت عالم ما جرى على قلبه، استغفر الله من ذنب فعلت به عمدا وساوا، فكم جنيت من وزاري. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا خالق الأرض والسماء بقدرته، أجب لعبد دعاك واجبر من كسره، وأنت عالم ما جرى على قلبه، استغفر الله من ذنب فعلت به عمدا وساوا، فكم جنيت من وزاري. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بها بحب باها وكل من أطاع به، وكان حقا على ما جاء من ربه، يا غافل الذنب وفر كل أمته، فكم فرحت من عبد باق في أمره، مثل يناديك عند ضيق وضجر. اللهم صل وسلم وبارك عليه. فإن هذا محزون كان مألمه، إليك في كل حال أن تفرجه، عما يضيق جميعا أنت تعلمه، يا من له الأمر يا من لا شريك له، أجب لعبد دعاك في وقت سحاري. اللهم صل وسلم وبارك عليه. إني توسلت حقا من أعلى ربه، ونال قربا إلى الرحمن فضله، أعني بمن فادت الأحباب ما عنده، بشيخ عبد السلام من بلا نره، بين الخلائق مثل الشمس والقمر. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بحق تلميذه المنير قد طلبات، كل الأخبار إليه حبا ارتحلات، وعنده من جنود الله عنهما برحت، بشيخ يوسف البحر من به ضربت، أحباب الله ما فاض منه كالدراري. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا ربنا يا الله جد جزيل الإنعام، وفضحا كان يعم عاما من بعد عام، على كل المسلمين بين شرق وشام، بشيخنا عمدة إكرام عالي المقام، علي جور عون أهل البدو والحضاري. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بعفو جهودك جد على عبد المبتلية، وحرف عنهم من كل المخاوف والخللية، واغفر لنا ما مضى بحق هذا الولي، وأفضل العلماء أعني بحاج علي، من واجهه خافت العيون بنظري. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا عالم السر يا ذا الجود والكرم، ونجنا من أهل النكال والنغم، ها نور جناني، ها وقفت بين يديك في داج ظلمي، نور جناني ونفع عنهم من غمي، ها ها بحق من عند ذا أعني بحاج علي، من واجهه خافت العيون بنظري. اللهم صل وسلم وبارك عليه. من قال يا ربي يا الله يا سمد، فجد له ما نريد منك يا أحد، بجاه من به فاز قوم يعتقد، وعبد الله المعروف من له مداد، ومات في حب الله صاحب الغرائر. اللهم صل وسلم وبارك عليه. من قال يا ربي يا الله يا سمد، مستعينا به لما جاءني مدد، يا ربي صلي، ها ها ها، من قال يا ربي يا الله يا سمد، فجد له ما نريد منك يا أحد، بجاه من به فاز قوم يعتقدون، وعبد الله المعروف من له مداد، ومات في حب الله صاحب الغرائر. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بجاه من نال بالرضا، بجاه ها بجاه من نال منك بالرضا ويلي، واعف عنا من كل دروب وزلي، واسقنا من اواع الفيض في منهلي، بشيخنا عارف الاعلام عبد ولي، اعني من طاح العبير منه كالعتيري. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ويا من حكمه السابق من الازل، ها من الازل انت القديم بالابتداء والاول، فاعطنا ما اريد من عجل، بحق من عند ذا اعني بحاج علي، رجل السلام انظر احكامك الابصري. ويا من حكمه السابق من الأزل، أنت القديم بالابتداء والأول، فأعطنا ما أريد من عجل، بحق من عند ذا أعني بحاج علي، مجلس سدى منبع أحكامك الأبصري. اللهم صل وسلم وبارك عليه. نحن سألناك أن تجيب دعوتنا، يا جامع الأمر يا جواد جذب الهنا،
يا ربي يا مستعان كن معينا لنا بحق جامعنا المعلوم المعد الغينا من نال مرتبة من خالق البشري. اللهم صل وسلم وبارك عليه. نحن سألناك أن تجيب دعوتنا يا جامع الأنبياء جواد جذب الهنا. أمين. يا ربي يا مستعان كن معينا لنا بحق حاج جامعنا المعلوم المعد الغينا من نال مرتبة من خالق البشري. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا سامع الصوت يا من جل عن صممي ونجنا من أهل النكال والنغم فجد جزيل العطاء على خير الأمم بحق أولاده الكرام كلهم واكشف عنا قربة يا كاشف الضرر. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا سامع الصوت يا من جل عن صممي ونجنا من أهل النكال والنغم فجد جزيل العطاء على خير الأمم بحق أولاده الكرام كلهم واكشف عنا قربة يا كاشف الضرر. اللهم صل وسلم وبارك عليه. إني ظننت لأن أكون في باطل هل كنت في جذبة الرحمن من شاغل إليك يا رب واهدني بلا مائلين بقضب عبد الرحمن الزيلع الفضيل القادر العارف الألامد العباري. اللهم صل وسلم وبارك عليه. إني ظننت لأن أكون في باطل هل كنت في جذبة الرحمن من شاغل إليك يا رب واهدني بلا مائل بقضب عبد الرحمن الزيلع الفضيل القادر العارف الألامد العباري. اللهم صل وسلم وبارك عليه. إني ميت وأنت راحم الضعفاء بهؤلاء ومن أطاعهم واختفى على آثارهم إغنياء بغلب سأفى ها بشي سنا مقدشي معدن العرفة مجلس سلام منبع الأوها منبع الأحكام والنواري. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ها بحق من قد سقيت منه فيض جرى ونوره لاح مثل الشمس والقمر وكان عند النبي كل وقت ترى يا ربنا بشيخ القديم قطب الورى قد نال أعلى المقام غير منحسر. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بحق من قد سقيت منه فيض جرى ونوره لاح مثل الشمس والقمر وكان عند النبي كل وقت ترى يا ربنا بشيخ القديم قطب الورى قد نال أعلى المقام غير منحسر. اللهم صل وسلم وبارك عليه. فعند هذا أرواح الأولياء حضرات في كل وقت والله عنهما برحات فكم من أحباب الله منه قد ظفرت أعني بمن سر الله فيه اجتماعت قد اختفى عن الناس غير مستتيري. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وأسقنا من أنواع الفيض في بحرهم واغفر ذنوبي وسامحني بحرمتهم واستغرقا بالنفس في محبتهم ألهمتني بالدعاء يا رب فاقبل بهم. آمين. توصلي بجاه ساداتنا الغرري. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وأسقنا مددا يا دائم المنن ها وأسقنا من أنواع الفيض في بحرهم واغفر ذنوبي وسامحني بحرمتهم. آمين. واستغرقا بالنفس في محبتهم. آمين. ألهمتني بالدعاء يا ربي فاقبل بهم. آمين. توصلي بجاه ساداتنا الغرري. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وبأهل الفضل قد فاز وإلى ربهم يا صاحي كن مستعينا كل أمر بهم تنال بالوصل والأسرار من ذكرهم بسائر الأولياء في الكون أجمعهم فسلمنا من سوء القضاء والقدر. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وافتح لنا من أنواع الرزق والرغدية ونجنا من أهل الفساد والحسدية وثبتنا على دين الحق في الأبد. آمين. تمت بحمد الإله واحد سمادي منظومة لعبد الحقير ذي القساري. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وافتح لنا من أنواع الرزق والرغدية. آمين. ونجنا من أهل الفساد والحسدية. آمين. وثبتنا على الدين الحق في الأبد. آمين. تمت بحمد الإله واحد سمادي منظومة لعبد الحقير ذي القساري. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بحق منظومة التي خمست بها أحسن ختام منع بالنفس يوما تأخذها. آمين. إني سألتك أن ترضى وترحمها. آمين. في ليلة من ليال رمضان لها نور ومشك وطيب فاحة العنبري. اللهم صل وسلم وبارك عليه. إليك يا ربي إني قد مددتها إليك يا ربي إني قد مددت يدي أحيي فؤادي من الأنوار والمدد ونشت في كل داي حل في كبدي بها نفوزها يوم مخوها. إليك يا ربي إني قد مددت يدي أحيي فؤادي من الأنوار والمدد ونشت فيها ونشت في حل داي في كبدي ها ها
إني مربوط لأمر أنت تعلمه مكن مراد لنا يمج لي الغداري صلاة يغضى بها صلاة يغضى بها الرحمن حاجاتنا نحظى شفاعة من إلى مولاه دنا بها نفوز من الوسال والاعتناء ثم الصلاة على المختار سيدنا والسحب والآل بالعشي والبكر صلاة يحظى بها الرحمن صلاة يغضى بها الرحمن حاجاتنا نحظى شفاعة من إلى مولاه دنا بها نفوز من الوسال والاعتناء ثم الصلاة على المختار سيدنا والسحب والآل بالعشي والبكر اللهم صل وسلم وبارك صلاة يقضى بها الرحمن حاجاتنا نحظى شفاعة من إلى مولاه دنا بها نفوز من الوصال والاعتناء ثم الصلاة على المختار سيدنا والسحب والآل بالعشي والبكر اللهم صل وسلم وبارك صلاة يقضى بها الرحمن حاجاتنا نحظى شفاعة من إلى مولاه دنا بها نفوز من الوصال والاعتناء ثم الصلاة على المختار سيدنا والسحب والآل بالعشي والبكر اللهم صل وسلم وبارك بحد هذه قد رجوت بالنظرية من نحو الخير الأنام نال من مفخرية وأن تكون لي خير زاد في السفرية سميتها صفوة القلوب من كدر اغفر بها ذلتي يا غافر العثار اللهم صل وسلم وبارك بحق هذه قد رجوت بالنظرية من نحو خير الأنام نال من مفخرية وأن تكون لي خير زاد في السفرية سميتها صفوة القلوب من كدر اغفر بها ذلتي يا غافر العثار اللهم صل وسلم وبارك بحق هذه قد رجوت بالنظرية من نحو خير الأنام نال من مفخرية وأن تكون لي خير زاد في السفرية سميتها صفوة القلوب من كدر اغفر بها ذلتي يا غافر العثار اللهم صل وسلم وبارك الله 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 يا خالق البشر صل وسلم على المختار من مباري اللهم صل وسلم وبارك الله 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 يا خالق البشر صل وسلم على المختار من مباري اللهم صل وسلم وبارك الله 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 يا خالق البشر صل وسلم على المختار من مباري اللهم صل وسلم وبارك وسلم على المختار من مباري اللهم صل وسلم وبارك وسلم على المختار من مباري اللهم صل وسلم وبارك وسلم على المختار من مباري اللهم صل وسلم وبارك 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 محمد سيد الكونين والثقلين اللهم صل وسلم وبارك اللهم صل وسلم وبارك لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيزا ما عنتم عليهم حريص عليكم بالمؤمنين الرؤوف الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وصل يا ربي ضعف ما ذكرت به اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه ثم ابلغ العلم فيه انه بشر وأنه خير خلق الله كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه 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 الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك بمحمد نرجوك عفوا فاكتب لنا خير في الديوان اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه بمحمد
الذي نرجوك عفوا فاكتب لنا خير في الديوان. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا ربنا بشر القران فسلمنا من سوء الزمان. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا ربنا بشر القران فسلمنا من سوء الزمان. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا ربنا بشر القران فسلمنا من سوء الزمان. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بمحمد نرجوك عفوا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. لمحمد نرجوك عفوا فاكتب لنا خير في الديوان. اللهم صل وسلم وبارك عليه. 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 وشرف وكرم.